Good morning guys، I hope you're doing good. مرحبا بكم معي فيديو جديد في la chaîne YouTube ديالي. كيف العادة هبه كوين. اليوم اخيرا vlog جديد وفيديو جديد على la chaîne ديالي. اخر vlog شفتو غادي تكونوا شفتوه بهاد ال outfit وفي هاد البلاصة النيت، حيتاش اليوم ان شاء الله غادي نصور لكم هاد ال intro باش غدا ان شاء الله غادي نمشيو la piscine. كما شفتوا في العنوان، غادي نمشي la piscine انا و la famille ديالي، غادي ندير des activités زوينين. داكشي علاش قررت نصور لكم هاد la vidéo. غادي نمشيو ودرت لكم l'intro اليوم علاش؟ باش نشارك معكم البوركيني اللي غادي نلبس وال sac شنو غادي نجمع فيه، حيت غدا ان شاء الله غادي نفيقوا بكري. وزيد عليا انا مولفاش كنفيق بكري، donc غادي يضرني راسي وما غادي نصدق ما نصورش لكم l'intro. اللهم خصني نكون مصوره لكم l'intro باش نقدر انني نكمل لكم التصوير. غنوريكم اخر فيديو كنت وريتكم هاد ال sac، غادي نوريكم غادي نجمع فيه، غادي نوريكم شنو غادي نحط فيه وشنو غادي ندي معايا، وغادي نجمعوا فيه les trousses اللي غادي نديو معانا والحوايج اللي غادي نلبسو والحوايج اللي غنديو معانا. اول حاجة غادي نوريكم اللي هو البوركيني اللي غادي نلبس، هو هذا، كيجي هكا، فيه هاد اليديدات من هنايا فنين. غادي نلبسو وغادي نوريه ليكم. وكيجي من التحت فيه هكا بحال صايه. خديت ليه هاد ال cache-maillot حيت ماشي هذا هو ال cache ديالو، خديت ليه هاد ال cache فيه ال rose. هادو غادي نديهم معايا، ما غاديش نمشي لابساهم حيتاش هاد البوركيني معري، donc ما يمكنليش نمشي به من هنايا من الدار، حيتاش ال piscine بعيد على الدار، ما يمكنش لي انني نمشي به. خديت لي هاد الكلاكيطه اللي غادي تكونوا شفتوهم في ال vlog اللي فات. خديت هاد الفوطه حتى هي غادي نديها معايا. هادشي كامل غادي نحطو في هاد ال sac حيتاش كبير. اول حاجة غادي نحطها هي هاد الفوطه، غادي نديرها هنايا، هي اول وحده بحال هكا، غادي نحطها هي اول وحده. غادي هذا نخليها هنايا. غادي نطوي البوركيني ديالي وغادي نحطو تما. اصلا كاين البلاصة فين غادي نلبس، فين كيلبسو. غادي نطوي ال cache حتى هو. اوبا، هذا هو الشورت ديالو، كيجي معاه شورت ديالو. غادي ندي معايا، غادي نجمع في trousse lingettes. غادي ندي معايا هذا démaquillant و coton-tige. غادي ندي معايا هذا blush اللي كنت خديت اخر مرة. بالنسبة les cils ما غاديش نركبهم حتى نجي ان شاء الله ناخذ دوش ونصايب شعري وكل شيء، عاد انني نمشي زعما نقاد شفاري وصافي. غادي ندي معايا الصندال، غادي نحيدها من هنا. غادي نحيد ليها هادي، خصني شي مقص. المهم غادي نحيدها لها بالمقص وغادي نحطها. علاش ما غاديش نمشي لابساها؟ حيت ما غاديش نمشي لابسه البوركيني ديالي، donc غادي نمشي لابسه واحد la robe غادي نشاركها معكم حتى هي غدا ان شاء الله فاش نكون غاده، قبل فاش غنفيق، واخا ما نهضرش معكم. المهم غادي نشارك معكم ال outfit ونشارك معكم كلشي. غادي ندي معايا هاد الصنداله، غنمشي لابسه la robe، donc غادي نمشي لابسه الصنداله ديال ديك la robe، ما يمكنش لي نمشي بكلاكيطه. في trousse غادي نجمع هادي، غنجيب لكم la trousse تشوفوها. هذه هي ال trousse اللي غادي ندي معايا. غادي ندير فيها démaquillant اول حاجة، شوفوا راني درت فيها les cotons-tiges وباقي غادي نزيد. درت هنايا 4 ديال cotons-tiges، وغادي ندير هاد ال blush هذا، حيت هاد ال blush ما غنمشيش دايرة حتى لتما، عاد نديرو من مورا la piscine، غنمشي دايرة blush واحد اخر حيت هذا liquide. انا ما غاديش ندير blush liquide. غادي ندي معايا هادي، هذا غادي نحطو غير في ال sac حيت ما يمكنليش نخشيه في ال trousse. غادي ندي معايا ماسك ديال الشعر، هذا ضروري ما خصني نديه معايا ماسك ديال الشعر. الماسك هذا الصغير، وعندي واحد اخر كبير بزاف، غندي معايا غير هذا، غادي نحطو حتى هو في ال trousse. غادي ندي معايا مشطه، وندي معايا ماسكارا ديالي حتى هي و gloss. المهم ال mascara وال gloss ما غادي نجمعهم حتى لغدا ان شاء الله، عاد نديرهم في la trousse حيت déjà غادي نستعملهم. صافي. و l'écran و crème hydratante صافي. هادو هما اللي غادي ندي معايا. نكون ساليت الجميع ديال هادشي ونتلاقاو غدا ان شاء الله. دابا حنا عاد وصلنا، دابا غادي نمشي لل vestiaire نبدل حوايجي ونرجع ليكم. هكا جاني البوركيني، ما عرفتش واش كتسمعوني ولا ما كتسمعونيش، mais دابا لبست البوركيني ديالي، غادي نمشي ندير ماسك لشعري وغادي ندير عاوتاني، غادي نعاود l'écran solaire وغادي نمشيو. هذه الكسوة اللي كنت لابسه، ويلا نمشيو. la commande اللي كنت commandé وكنت شريت هذا صافي باش نصور لكم. دابا درت الماسك باش يبقى ليا lisse وما يتشوكش. بعيدة. دابا انا درت البوشيطه ديال الماء، وصراحة ما عرفتش واش كتشوفوني مزيان ولا ما كتشوفونيش، وحتى واش كتسمعوني ولا ما كتسمعونيش، حيت كاين الغوات بزاف. فين غادي تسمعوني في هذا الصداع؟ دابا غادي نمشيو نديرو les toboggans وغنديكم معايا. داكشي علاش درت البوشيطه. By the way، بزاف غادي يقولوا لي التليفون déjà راه ديال الماء، mais déjà كانت طرات ليا مع واحد الايفون كان عندي وقالوا لي بلي راه ديال الماء، ومشيت عمت به وخسر. داكشي علاش ال protège حسن. ني عمرة، بغيت نوريكم les toboggans اللي غادي نطلع فيهم، mais ما يمكنش حيت الدنيا عمرة بزاف. كاين des toboggans واحد اخرين لهيها، mais من بعد غادي نطلع ليهم. يلا سيري. داكشي علاش قدرت انني نصور لكم كلشي هاد la piscine. حاليا وانا صراحة عييت من la piscine، مشيت عمت في la piscine كما شفتوا في الفيديو، درت les toboggans، درت toboggan وحده. صراحة les toboggans الكبار عامرين بزاف، مطرشقين، الدنيا هنا خاويه، كلشي حط حوايجو في بلاصتو ومشاو الناس تما. وانا جلست هنا ندير معكم un retouche de make-up، درت mascara، fard à joues و gloss. صافي، غادي نجلس نتبرونزا شوية مع الشميسه. après ان شاء الله غادي نمشيو نجربو دوك les toboggans كاملين ونعاودو نجلسو نتبرونزاو. وشوفوا ليا شعري، by the way شعري ما تنفخ ما والو، واخا راه فازك، ودابا كنشبه شوية عليه مع الشميسه وما تنفخش. كامل بفضل الماسك، l'effet ديال ال bronzage و l'effet ديال la piscine جا معايا. oh I like it. ودابا غادي نتبرونزا واحد شويه. عرفتو هنا كاين parasol وهنايا كاين الشميس. عرفتي هذاك le mélange ديال شوية ديال الريح مع شوية ديال الشمس كيعطي جو زوين. عرفتي جاب ليا الناس، والله جاني الناس. ودابا غادي نبقى نتبرونزا شي شويه، après غادي نمشيو نتغداو ان شاء الله ونكملو la piscine ديالنا ونكملو العومان ديالنا. Guys، دابا انا جيت لهنايا، درنا la commande على الغدا ديالنا، كنتسناو يوجد وغادي ناخذ des boissons حتى هما كاينين. انت كتوجد عاد كيقول لك شنو بغيتي في les boissons. صافي، après غادي تكون l'animation، اللي تكون l'animation مع 3 ان شاء الله. كيحبس la piscine، كيحبس كلشي. après غادي نتفرجوا شوية في l'animation ونصور لكم شي لقيطات هكا، حيت الدنيا عامرة ما كاينش نصور لكم بزاف في l'animation. و après غادي نمشيو نديرو des activités في le toboggan ان شاء الله. واخا نتوما معايا. السيد ما هزش مع هذاك الشيء. رجعنا دابا شوية غنزل من هاد الخضره. إذا داكشي très bien. قدمنا bien sûr نشطنا، قد ما غوتنا قد ما غادي نبداو bien sûr en forme. قد ما les cadeaux غيتزادو، mais دابا هكا ما يمكنش نعطيو cadeau غير للصغار. ها إذا داكشي très bien. قدمنا bien sûr نشطنا، قد ما غوتنا قد ما غادي نبداو bien sûr en forme. قد ما les cadeaux غيتزادو، mais دابا هكا ما يمكنش نعطيو cadeau غير للصغار. رجعت ليكم شوية زوينين، ما تبغوش الميك اب. كناكل شطوط وكنصور لكم شعري فاسد، mais درت غوش بالميك اب، درت راسي، درت عاود درت écran، درت شوية fard à joues ودرت غير نخيط ال fard à joues، كنت déjà عندي محمرة، ودرت ال gloss ديالي. صافي، شعري كما قلت لكم راه باقي فازك. لبست الكسيوه ديالي باش جيت وجمعت داكشي اللي كنت لابسه، جمعت ال sac ديالي، l'écran، كلشي جمعتو. ودابا غادي نمشيو. دابا راه 5 الصباح حنا هنايا. الحمد لله درت بزاف ديال les activités، ما مصورتش ليكم بزاف، صورت لكم غير لقطات شوية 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 من كل حاجه، حيت الدنيا عامرة و déjà تليفوني batterie faible. تفقست بزاف حيت التليفون batterie faible. دابا راه فيه 10، غادي يطفى دابا شويه. وصافي، فاش غادي نمشي للدار غادي نكمل معكم le vlog ان شاء الله. bye bye زياد. Hey guys، I hope you're doing good. وهذا هو النهار الثاني. اليوم الصراحة ما صورت لكم والو، حيتاش فاش فقت اصلا جيت مساليه من la piscine مدقدقه، وفاش فقت لقيت فيا واحد les courbatures ما يمكنش، وصافي ما صورت والو. déjà فقت مع 12، فطرت وعاودت رجعت نعست، عاوتاني فقت تغديت ورجعت نعست. دابا هادي 6:30 عاد فقت دابا. صافي، عندي شي حوايج غادي نجمعهم في بيتي، بغيت نرد الميك اب بلاصتو، نرد الحوايج بلاصتهم، حيت البارح جيت صبنتهم، خصني نعلقهم. وصافي، هذا ما كان. بغيت نقول لكم بلي حتى لهنا غادي يكون سالا le vlog ديالنا. نتلاقاو في vlog جديد ان شاء الله، وشكرا على المتابعه. وما تنساوش ديروا like و subscribe وشي commentaire زوين ديالكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي. bye bye.